أيها الأحبة، أرحب بفضيلة الشيخ حماد الشامي، لكن معي معجزة عنصرها المفاجأة. يبلغ من العمر 11 عاما، موهبة من المواهب. كان اليوم في برنامج صباح الخير يا مصر مع أستاذه ومعلمه فضيلة الشيخ كامل الناقة. اسم هذا الموهوب، وإني أرى فيه خيرا آجلا، اسمه زياد محمد خليل. يتلو علينا آيات قصيرة ولا ما يتلوش؟ تفضل يا زياد. أسأل الله أن يحفظه من شر كل حاسد وحاقد. أسأل الله أن يحفظه من شر كل حاسد وحاقد. أسأل الله أن يحفظه من شر كل حاسد وحاقد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان